وعليكم فيديو جديد. فيلم ماي فازرز فايولين، بابا مين كماني كمان أبي، بطولة إنجين ألتان، بلشين بلجين، سليم أردوغان، جيليسار نيزا أوراي، تأليف وإخراج أنداش هاساندار أوغلو. الفيلم من أحدث الأفلام التركية في 2022، إنتاج نتفليكس. وقبل ما نمشيو للتفاصيل راكم عارفين نمشيو للملخص. وقبل ما نمشيو للملخص واحد الاشتراك خفيف ظريف. الفيلم قصة جوج خوت فرقاتهم طفولة صعبة. واحد ضحى، واحد بقى طول حياته كيتخايل بلي خوه رماه ودخل عليه. واحد ومراته كتولد بنتهم الوحيدة ماتت. واحد مزوج 14 عام هو ومراته وما كتبش ولده. هاد جوج خوت كيجمعهم عشق الموسيقى، كيجمعهم بجوج عشقهم العزف الكمان، بجوج كيعزفوا الكمان. واحد كيعزف الكمان مع فرقة بسيطة في الشارع، واحد كيعزف على مسرح وراه أوركسترا. علي رضا كيموت بمرض السرطان وكيخلي بنته اللي كتدخل المركز حماية الأطفال. وعمها محمد ماهر كيتبناها، وهنا كتبدا قصة جديدة جميلة جدا. الفيلم هادئ ولكن ماشي ممل. الفيلم كتعيشو لدرجة انك كتحس كل احساس حسو الابطال. كتحس بالتأثر فاش كتكون البنت وزلم جالسة كتعزف الكمان على قبر ابوها. كتحس بالدموع كتنزل في الخط كامل ديالها المرة الثانية فاش كتمشي لمركز حماية الأطفال. وفي الأخر فاش كتقول لعمها كتقول له ما تخلاش عليا. كتحس بالفرحة وبالضحكة في كاع المشاهد الكوميدية ديال الطفلة ديال يسار أوراي. كتحس بالقشعريرة في آخر مشهد وهي كتعزف هي وعمها الكمان على المسرح. الفيلم ميوزيكال دراما. الموسيقى بطلة في الفيلم، من غير المشاهد اللي فيهم عزف الكمان، من غير المشاهد اللي الفرقة ديال الموسيقى كتغني في الشارع يا في المطعم، من غير البروفات ديال العم محمد ماهر يا في المسرح يا في الدار. من غير هذا الشيء الموسيقى مرافقة في الفيلم كامل. الموسيقى في مشاهد صامتة هي كتحدى الملل، وفي مشاهد وحدة أخرى الموسيقى هي الحوار، بحال مشهد مرات العم فاش كتكون كتجمع حوايجها مع الصبا. الموسيقى هي كتعبر عن الغضب، كتعبر عن الوجع. كاين بزاف ديال التفاصيل زوينه في الفيلم، بحال المشهد اللي كتفيق فيه الطفله في المطعم كتشوف مراه كتوكل ولدها. هذاك المشهد عنده دلاله وكترجع تنعس. مشهد فاش كيتلاقى مع خوه وكيقول له كيوريه التصويره وكيقول له انا قطعتها، وهو محمد ماهر في الحقيقه ما قطعهاش. من بعد كيبينها كيخرجها من واحد الصندوق. مشهد فاش كتقيس له الجرح ديالو وكيقول لها وكتقول له واش كنضرك، كيقول لها كضريني ماشي الجرح اللي كيضرني، الذكريات اللي كضرني. بزاف المشاهد زوينه بزاف. المشهد ديال القهوه فاش كتقول لباها علاش البوليس كيهرب كيجريو علينا فاش كنكونوا كنغنيو وكنعزفوا. كيقول لها
كيفسرها واحد التفسير جميل جدا، كيقولها كيخافوا من نفوسهم، كيخافوا يسمعوا شنو نقولوا عليهم، حيت الموسيقى لحن، كل واحد عنده لحن ديالو، وكيبدا يعزف كيوريها الناس في القهوة، وكيعزف على حساب كيفاش كيهضروا، على حساب حركاتهم، على حساب تعبيرهم. كيقول لها شوفي هذاك شوفي هادوك، وكيعزف. رائع. مشهد اللقاء بالاخوين جميل جدا. مشهد القبر مؤثر. المشهد وهي كتجري مع عمها هربانه من البوليس جميل جدا. مشهد المستشفى وعمها كيقول لها كلمات مؤثره، وكتقول له واش انت كتحتضر، كيقول لها علاش، كتقول له حيت با فاش كان كيموت قال لي بحال هذا الكلام. مشهد فاش كانت كتعزف وجا عندها عمها وشرحت له ديك القصه ديال باها اللي قال لها كل واحد واللحن ديالو، وقال لها واش هذا اللحن ديالك عليك زعما، قالت له لا هذا اللحن عليك. ومن تما غتانسبيريه باش يكتب المعزوفه ديالو، او باش يلحن المعزوفه ديال اول معزوفه ديالو. وبيان سور المشهد الاخر اللي كتعزف فيه هي وعمها رائع جدا. الفيلم فيه بزاف د الرسائل. اولا تضحيه الاخ اللي كيضحي على ولد خوه، عاديه غتجيك طبيعيه، ولكن واش طبيعيه في زماننا ما عرفت. الاحكام المسبقه، انه الاخ عاش طول حياته كيتخايل بلي خوه خلاه وتخلى عليه. احكام المسبقه خايبه، ما تحكمش حتى تجلس مع الشخص وتهضر معاه وتعرف. زوين واحد الحاجه كيهضر عليها بزاف العم محمد ماهر، وهي العائله. كيهضر بزاف على العائله، كيقول انا كيفاش انا ما عرفتش شنو هي العائله وغنربي بنت. وكيقول في واحد المشهد مع مراته كيقول لها العائله هي الحب، هي التضحيه، هي الالتزام. وهذا الشيء عنده دلاله. كيهضر الفيلم بزاف على اليوتيوب، كيهضر على كيفاش البنت اليتيمه يتيمه الام كتشوف كل امراه امها، وكتحس بواحد الحاجه ضروري. كيكون واحد الحزن وكاين واحد التيهه، حيره بين المركز الحمايه وبين عمها وبين صحاب باها. كاين واحد الدوخه من انت تكون تايه، من انت تكون يتيم، من تكون ما عندك حتى حد. تنشوفو حتى نفسيا شنو حالة ديك الطفله اللي كتسمع عمها واحد الوقيته كيهضر، كيقول انا كيقولوا له جيتي قلتي لنا غتخليها في المركز وما خليتيهاش. كيفاش كتحس ديك البنت فاش كتهرب، فاش كتبدا تبكي. ولكن كيبين لك عاوتاني بان التبني اجر، انك تبنى يتيم، وبان غتبناه ماشي ولدك ولكن واحد الوقيته غيولي ولدك، واحد الوقيته غتولي كتبغيه، واحد الوقيته غتحس باحساس الابوه والامومه تجاه داك الطفل. وهذا الشيء اللي وقع في الفيلم. ما تخافوش من التبني، ماشي عيب وشي حاجه زوينه واحساس جميل جدا، وغتحس بلي ديك الطفل ولدك واحد الوقيته. بغيت نهضر على انجين التان، ما كنعرفوش ولكن سمعت عليه بلي كان تيقدم ادوار تاريخيه، وفي هذا الدور رائع جدا. من المغرور الشخص اللطيف المحبوب الحنون، جميل جدا ديك القلبه. الفيلم غتفرج فيه على ود بزاف العوامل، على ود البهجه اللي فيه،
على ود القيم الانسانيه اللي كنا كنظنوها ماتت حيت كنشوفوا غير السوشيال ميديا، ما كنشوفوش المواقف في الشارع، في, في الحياه، حيت السوشيال ميديا ماشي هي الحياه. وهذا الشيء شفناه هذه واحد 2 سيمانات باللي القيم الانسانيه باقا عايشه. غتفرج في هذا الفيلم على ود هاد العوامل كامله، ولكن خصك تتفرج في هذا الفيلم على ود البنت اللي صار نيزا اوريو، اللي خطيره جدا، خطيره جدا. انا كنظن هي احسن طفله ممثله في هذا العام 2022. خصك تتفرج على ود هذه البنت. بغيت نقول لكم لوف يو بموات. بغيت نقول برافو ليكيب ديال الفيلم، كامامين بابا مان كمان ابي. بغيت نقول لكم لوف يو. بغيت نقول لكم كتبوا لي في التعليقات الا بغيتوا شي فيلم نهضر عليه، و الا كنتي جديد اول مره كتشوفني سهله، دير سبسكرايب. لوف يو بزاف.